مرحبا عليكم حبايبنا. اليوم راح نسوي وياكم شوي بس بطريقة جديدة وغير اللي تعودنا عليه، بشغلات بسيطة موجودة عندنا بالبيت، أكيد بإيدكم أطيب وأطعم تكون وأرخص. نجي للسمكة نقطعها وتكون هاي السمكة فيليه خالية من العظم. نحاول نسوي بيها فتحات على كل السمكة. نخلي ملح عليها. راح نخلي بالفتحات على مود يتغلغل الملح بداخلها. ونحاول نحركه زين ونمسحه زين ملح على مود يوصل لكل المناطق. وهسه راح نخلي عليها الحامض، حامض الليمون او احنا مثل ما نسميه بالعراق اللامندوزي، وندخله بين الفتحات. بهالطريقة تكون السمكة مالتنا جاهزة. نخليها بسيباية تشوي. إذا ما كفت عدنا نحاول نخليها بطريقة ثانية. نقفلها زين حتى ما تتحرك عدنا بالشوي. نجي نسوي الصوص. نحتاج 4 معالق دبس الرمان، وكاتشب، وملعقة صوص، وعصير ليمون، وهسه رشة فلفل أسود حسب الرغبة. وهسه الزيت. ونخلطهن زين وتكون عندنا صلصة مال سمك جاهزة عندنا. كل أنواع السمك ترهم وياها هاي الصلصة. هسه راح نسوي صلصة مال كبد الدجاج. خلي كاتشب وزيت ونخلطهن لحد ما يجانس الكاتشب ويا الزيت، حتى ما نضيف سوائل ما يفصل عندنا الزيت. وهسه نخلي فلفل أسود
وبهار مال شوي. طبعا هذا البهار مال شوي يحتوي على الملح، فما راح نخلي هواي ملح بيها. وعصير ليمون. هسه راح نجي نخلي الكبدة مالتنا ونخلطها زين. ونتركها تقريبا نص ساعة بالثلاجة لتمتص الطعم والنكهة. وهسه راح نجي نشيشها. الشيش مالتنا لا على التعيين، حسب كل واحد ايش قد يحب يخلي بالشيش مالته، وسمك الشيش وعرضه، هاي هو يتحكم بها الشخص اللي راح يشوي. هاي بعد ما جهزت عندنا نستعمل نفس الصوص اللي سوينا بيه الكبدة، نسوي الفطر او المشروم، نخلطه زين وبعدها نخليه بالشيش يكون عندنا جاهز. بس نحاول نخليهن احجامهن متساوية تقريبا حتى من نشويهن ما يحترق نص ويبقى نص. مثل هاي القطعة الكبيرة خليتها بالأخير لأن على طرف الشواية راح تكون نار قليلة. وهاي جهز عدنا. وأكيد نسوي الخضروات البصل والطماطم. نخلي لحم مقدار نص كيلو ونخلي عليه الملح وهسه راح نجيب الثوم المهروس والبصل المبشور ونعجنه عجنة الأولى على مود يختلط زين بحيث يضيع كل شكل البصل. هسه السبع بهارات مالتنا نخليها وهسه فتات الخبز او طحين بقسم. طبعا الكمية حسب نوع اللحم اللي عندنا، يعني احنا نقول نص كوب بس اللحم مالتنا بيه لحم خروف. وهسه المي اذا شفنا العجينة شوية قوية ونعجن بيها زين لحد ما تصير عندنا كاملة ومختلطة بكل المواد. هسه راح نجي نشيشها، نحاول نسوي الكمية مالتنا كلها عليها بالشيش ونحضرها ونتركها تقريبا نص ساعة يلا نشويها، لأن إذا نشويها مباشرة راح ينفتح عندنا الكباب ويوقع.
نسوي هسه الشيش الثاني، وبهالطريقة هاي راح نسوي كل الكمية مال اللحم نجهزها عندنا. هاي الكمية مالتنا مال الكفتة شيشناها جهزناها، وهسه راح نروح على الشوي مباشرة. وهاي السمك مالتنا الطريقة العراقية المسقوفة اللي له صلصة شوية، ونتركه على نار هادئة يستوي بطريقة زينة. هسه نخلي الكبدة والمشروم مالتنا ينشوون بطريقة حلوة. وهسه نخلي الصوص مال سمك على مود يصير عندنا سمك مسقوف عراقي. بهيجي راح تكون السمكة مالتنا جاهزة، هي وظهرها جاهز. ما سولف لكم على الريحة مال الأكل. هذا السلمون من يكون بطريقة عراقية مسقوف شي خيالي، غير طعم الكفتة بالشوي طبعا شي خيالي. العطر مالتها وطعمها والهشاشة مالتها غير اللي متعودين عليه. نجي للكبدة مال الدجاج، طبعا طعمها يذوب بالحلق شي خيالي ما متعودين عليه قبل. طعم مالتها شون رملي، شكل لما يذوب بالحلق هي هاي.